بنحلم بفضاء أوسع، بنحلم بزمن أجمل. بلاد ميلاد، بلاد ميلاد. بنحلم بفضاء أوسع، بنحلم بزمن أجمل. بلاد ميلاد، بلاد ميلاد. وطن ممتد لحد حدود الحد، وطن لا فيه هم لا غم، فقط نسعد. وطن ممتد لحد حدود الحد، وطن لا فيه هم لا غم، فقط نسعد. بلاد حد الشمس والضوء، نحلق ما يحدنا جو، نقيل فيها مرتاحين وريحة البن نتاوق ليها مستنين، يمر فنجان علينا ونتكفى، ونضار الدمع بالفرحة. أمرق منها، أمرق. أبد ليك، أبد. بتعافر فيها لبدين. داير منها شنو؟ داير منها شنو؟ بتعافر فيها لبدين. ما هي لا بتجيب الدم جابته. ده الكارول كان بمصرفك، حماره مات. نحس نحس نحس، حتى الحمار زهق منك ومات. ده انت شوف شنو اكتر من اللي شفته. فقل دنيا ده ترى ولا بيجي فيها عثمان يا اخوي. كل كان مات زول ولا مات ابو انضلاف. حمارك ده ترى انت ولا خلقتي، خلق رب العالمين. ترى كل شيء في الدنيا دي الا لا اجل. حجر عندك ده انت لا اجل. قلنا ولا تحمد ربك، مات الحمار ولا مت انت. رزق ده ترى ولا بنعرف جاي منين ولا بتين. نحن نسعى فغطن والباقي على رب العالمين. اضرب في الارض يا عثمان، ربنا يديك. البلد دي واسعة. اضرب في الارض وين يا هارون؟ الدنيا بقت لي اضيق من خروم ابره. كل انت خليت اقل من خرم ابره. خرم الابره الليلة ضاق زيادة، بقى اقل خرم اتوق به للدنيا ما فضل. كفيت عليه ولو كتاب. الظاهر رزقك قبل من الدنيا يا عثمان. انت عايز تصل لشنو هسه؟ مالك بيهم؟ بس دي يعني اللي فضلت ليك. امشي امشي شوف حبلك وتم امرك يا عثمان، ولا تشتغل تاني بالدنيا وكواريكا. سوي لك شنو؟ خير تسد باب روحك ده. خلاص شربكت يا عثمان والدروب تاهت، كفاني فيها أبتني وبيتها. حبر الصبر خلاص كمل، وده الحبل اللي فضل ليك. مستني يا عثمان، مستني شو؟ ده انت وده الحبل. حتى حبل الجن ده ما بيك. عم نفوت نخليك تكفي يا خيي وانت في حالتك دي. خليني البحر ده يبلعني ويريحني من الحالة اللي انا فيها دي. خليني كلها يا خيي الحالة اللي انت فوقها دي هي اللي خلتني انا نمشي بوراك ونتابعك. عيونك اللي كله بيسوي لي بلينج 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 يا خيي. كل شيء تم بسويه بيروح زي زبد البحر. كل ولا تيأس من رحمة ربنا يا خيي، البكان ده كله كان ضاق عليك، كل ولا بتشوف بكان غيره. السودان ده كله يا خيي ولا واسع، فوق الشمال وفوق الشرق وفوق الغرب وفوق الجنوب، في الجبل الأربعة دي بتعرف رزقك كله وين؟ خليني يا هارون اشوف هوا البحر ده. تو راسك ده مليان كلام كتير يا خيي، كل انا ما بخليك في بكان ده مع شواطينك ديل. حتى الموت الرخيص البلا قروش ده يعصى عليك يا عثمان. تو كده يا خيي نمشي عند ادريس ده نسوي لنا بوش كارب وكل الله كريم علينا. الدنيا بتسوي فيني كده ليه يا هارون يا اخوي؟ الدنيا ده كله انت فك برك يا خيي، الخليق ده كله ترى ولا بتشيفهم. خلق الله ما كترت عليهم المصايب زي كده. انا كوم وخلق الله كوم يا هارون. ما الهمار الفضي ازاي يا خيي؟ انا بنعوضك ليه؟ اما ننطيك قروش تشتري واحد، كنا توا يا خيي، انت وقت تلقى قروش انطيني قروشي. الحمار طاير يا هارون، انا نعس يا هارون، انا نعس. شوف الدنيا ضاقت بي يا هارون، حمير الدنيا دي كلها ما بتسوي شيء لنحسي. انا نعس يا هارون، نعس، والنعس دواه الموج، والموج دواه البحر، والبحر دواه الموت، الموت يا هارون، الموت. تعال يا عثمان يا خيي، تعال يا عثمان يا خيي، قوم يا عثمان، عثمان، هيا عثمان، قوم يا خيي، عثمان لا، بك يا هارون، بك يا هارون، بك يا هارون، بك يا هارون. طول عمرك تشكن في في الحمار والصرايم. مالك يا حبل الشوق؟ مالك؟ مالك؟ قلت اجيك انا واخوي هارون ده، وبعدين عندي اهلي في البلد ارسل لهم اجيبه. وشغال شنو يا ابني؟ عندي كارو. كارو؟ مستور الحمد لله. مستورة؟ خلاص يا ابني ما في عوجة، لكن في الأول لازم أشاور أعمامها وأخوانها، والفيها الخير ربك يقدمها. طول عمرك ده شغلك، تشكم في الحمار والصرايم. مالك؟ مالك يا حبل الشوم؟ أنا عارفك، عارفك يا عثمان، عارفك نحس. قال لي يعني معلق فيك، معلق فيك، ولا بدون تشاور عمامك واخوالك وتبقى مع الدنيا علي. على الاقل، على الاقل سيد البيت يجي يلقاني معلق عشان يعرف انه مشكلتي ما كانت مع الايجار. وين البيت؟ يا ابو الجحر اللي انا ساكن فيه ده، لا والي لا تالي، لا أنيس لا جنى لا دنا. صحيت يا عثمان وما لقيت شيء إلا الدنيا قبلت منك. الناقص شنو تاني؟ الناقص شنو تاني ما عملته؟ حتى سعدية، حتى سعدية، حتى سعدية كنت مالي بها ايدك أبدك. معلش يا عثمان، عليك الله ما تزعل مني. أنا ما زعلان منك، أنت ما في إيدك شيء. ربنا إن شاء الله يعني يرزقك بأحسن مني. بعدين كل شيء قسمه ونصيب. أنا تاني لا عندي قسمة ولا عندي نصيب في البلد دي. ليه يا عثمان؟ عليك الله ما تقول كده، عليك الله ما تزعل مني. أنا ما زعلان منك، أنا زعلان من أبوك اللي بيعرفني زي جوا بطنه، يقول لي شغال شنو يا ولدي؟ تصحي يا عثمان؟ شغال شنو؟ أنا ما عارفة لك شغلة واحدة. شغال اي شيء، بعافر في الدنيا. عثمان، عثمان، هاي. القرع، الخضرة، الجزر. الخضر، سيد الخضر. أخيرا إن شاء الله حق الفول بس. ازيك يا حاج؟ هاو الشباب، عايز شنو؟ أنا عايز أسألك سؤال. أسأل. الحمير دي ربنا خلقها لشنو؟ خلقوها عشان تموت. اسمع هنا يا عثمان، نحن فترنا من بلحتك كل يوم كاسره مليانه لنا الشارع، ها؟ اهديك تاني كسرت وملت لنا الشارع قدام بيتنا، ليه يا عثمان بتخلي الماسوره فاتحه كده؟ اسمع هنا يا عثمان، يا اخي نحن ما صدقنا انه حمارك مات، كمان جابت لها بلاعه. عثمان سبيل ما عامله البيت ده؟ ما كفايه الخراب والدمار اللي عملتوه انتوا حمارك؟ شوف يا عثمان، الفول ده انا بشتريه بقروش، ما بلقاه في الشارع. عثمان اديني حقي، عثمان اديني قروشي. انا ما بنتظرك اكتر من كده، الفول ده انا بجيبه بقروشي يا عثمان. شوف يا عثمان، اذا الدنيا دي مشاكلك تردمت عليك ما تدرع مشاكلك فينا. اديني قروشي، اذا الحمار بتاعك مات بيع الكارو. اسمع هنا يا عثمان، دي اخر مره، والله والله يا عثمان تكررها لا اكلم لك ابراهيم. انا ما بنتظرك اكتر من كده يا عثمان. يلا بيع حمارك صح؟ اديني قروش يا عثمان. طوال الوقت انا يا لوس الموت يا عثمان. ده النحس المحشش جواك محل ما تقبل. يا ريت، يا ريت لو رجع بي الزمن تاني لورا، لكن هيهات هيهات لورا تاني ما في يا عثمان، في ليه قدام، وليه قدام في الموت وبس. الدنيا ده يا عثمان يا خيي ولا ما بنقدر منها حاجة غير طاعة رب العالمين والسترة فيها. 7 صنايع يا هارون يا اخوي، البخت ضايع. طلبة ما خليناها، بنا ما خليناها، صناعة، تجارة، واخرتها بقينا نبيع الخضار في ظهر الكارو. لا طلت هنا بالشام ولا تمر اليمن. وبعد ده كله العالم كله جاري وراك زي الكاتل لك روح. احمد ربك، احمد ربك يا عثمان يا خيي، رزق ده كله ترى ولا بتعرف جاي منين ولا بتين، كله ولا عند زمان ولا عند مكان. انا قصرت في شنو يا هارون؟ كله يا عثمان يا خيي، انا هارون اللي قدامك ده كله جد دار الصباح دي، ها؟ كله عارف ايه اللي عندي رزق هنا، كله اجابني من دارفور، كله ولا رزقي هنا. وانا رزقي متين؟ هاي استغفر ربك، استغفر ربك يا عثمان يا خيي، وانا على شيطانك، واحمد ربك على النفس الطالع ونازل. سعدية، سعدية اللي كنت مالي بها دي بعتني زي ما حصل شيء. كله يا خيي انا وقت كله جيت دار الصباح ده كله إلا في ظهري في جنقور، كله هسي بقى ربنا اكرم علي وبقى عندي بيت وبقى عندي دكان وايالي جنبي، كل ده ولا رحمه. كل انا وقت جيت هنا ده كل هناك رزق ما في، الا كل رزقي ما هنا. سعدية، سعدية اللي كنت متخيل انه الناس كلهم لا من الدنيا ظهرهم هي الوحيدة اللي تقابلني بوشها. كله يا خيي ناس هنا في دار صباح ده وقت ضاق بهم الرزق، كله ولا مشوا عندنا هناك في دارفور وربنا فتحها عليهم ظاهر وباطن، كل زول ولا بيعرف رزقين. اسوى البلد ده كله ما رحمه. ويبقى حبي لها ومعزتي لها كلها بلاعه كسرت وبلت الشارع. البكان ده كان أبلك يا عثمان يا أخي، أضرب في الأرض، أضرب في الأرض يا عثمان يا أخي. بلدنا دي واسعة حدادي مدادي، ورزقا تكوسة ورزقا يكوسك. أضرب، أضرب في أرض بلدنا دي يا عثمان يا أخي. والله أنا أضرب 5 في 5 بطلع ب20. البلد دي ربنا وسع علينا للرحمة ما للضيق. إن شاء الله تخرج كلها. انت شنو عايز منها تاني البلد اللي بتك دي؟ ان شاء الله من بعد الطوفان. كلها يا عثمان يا خيي، عندي اخوان لي في فاشر عندك ده عملوا لهم التجارة. انا كنت اعمل لك وصية تشتغل معاهم. يمكن ربنا كاتب لك يعني قسمه لقمة تاكلها انت هناك في دارفور. كان كمان يعني قلبك ابا. عندي ما عارف في الجنوب. اي يا محمد، شفتك كيف يا عثمان؟ جنوب ده كان شفتيه؟ هاي الدنيا ده بيبقى لك حلو كيف؟ قلنا يا خي انا وكنت ترى جيت من دارفور ده ليه دار صباح دي هنا، ها؟ كل رزق هناك كان كل ما في، كل فيه وخير راقد، الا ربنا كمان كاتب لي قسم نلقاه هنا في دار صباح. ها؟ ترى هو كل بلدنا، ان بقى هنا في دار صباح يا هو بلدنا، وان بقى في كردفان يا هو كل بلدنا. البلد ده ما واسع وخير ووفير برا وجوا، ولا بحوجونا نسافر لبرا. كل ده يا خي ما نعمه، ربنا قال اضربوا في الارض. ربنا كمان ادانا البلد الواسعة دي، بلد حدادي مدادي عشان نضرب فيها. كل قلت شنو في كلامي ده يا خي؟ وكل انت حياتك بديتها بالتجارة. فتك بعافية هارون يا اخوي، كان فضل فيها عافية. يعني يا خي؟ السعودية. كل اللي لقيت شغالين انا سفر ده، كل اللي لقيت حق التذكرة بلمها شوية شوية، بعدين القروش هناك يا اخوي. انا هارون يا اخوي رزقي في البلد ديك هناك. كل رزقك هناك. كل رزقك هناك ده يا تكلمك بده. يا اخوي الناس دي كلها مشت السعودية وجابت القروش وبنت وعرست، ابقت علينا. كلها يا خي انا فتحت لي الدكان ده جديد، وانت عارف هو ماشي كيف. يا اخوي ترى انت كنت ماشي للسعودية ده وعندك لك قريشات، ما تعالوا نتلموا ونشاركوا ونوسعوا الدكان، وكمان نجيب لنا ناس جداد. يعني انا اقعد زي كده انتظر دستة ودستة وربع لمتين يا اخوي؟ هاي يا محمد، هاي انت كل قريشات في السعودية ده انت ماشي تلقاه في الشارع ساكت. قالوا القروش والريالات في السعودية من المطار. كله يا خي في السعودية ده في، وعندنا في بلدنا ده ما في، ده شنو؟ اهو كله انت ماشي السعودية دي تشتغل، اهو كله ماشي تشتغل بشهادة بتاع الابتدائي ده بس. كالناس عتالي راعي، المهم اجي راجع بقروش. كله تشتغل اي شيء، تشتغل اي شيء، كل انت وقت بتشتغل اي شيء ده ما تشتغلي في بلدك هنا، بتشتغلي برا مالك. الظاهر النقاش معاك يا هارون ما مجدي، انت خليك في دكان غسالك ده، انا بمشي السعودية وبجي بفتح لك مغسله بخار dry clean. كل يا اخي انا بس كفايتها يشتدها وماكو هنايدها، وكل وقت نلقى لي قروش نلمه اها بنرجع البلد وبنوسع في شغلي. ما برضه مغترب. كل يا اخي كل ما ترى ولا مغترب في بلدي. يا اخوي بلدك دي اقعد فيها براك، انا شهر بس بكون برا البلد دي، طيران جو فوق. اها ماشي وين بالضبط يا اخوي؟ كله والله يا اخي ولا عندي لي بكان، الا كلها نزلاني في السوق وانا كلها بقى داق بتصرف. يعني ما عندك اهل هنا؟ كل اقابي خليتها وراي. ها قلت نجي نجرب رزقي هنا في دار صباح. اوديك لكون ده؟ بس وديني السوق ابنبيت في البرندات ساكت. كل ترى يا اخي ولا عندي الا حق المشوار حقك ده يا. اسمع يا اخوي، انا ساكن عزابي، ها؟ انت الليلة تمشي تبيت معاي وباكر الله كريم. لا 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 يا اخي، كل ما لم ندور نكلفك. لا لا والله ما في اي كلفه يا اخي، وبعدين يا اخوي انا ساكن برا يعني، وما بخليك تبيت في البرندات يا اخي، وبعدين الناس بالناس يا اخوي يا اخي. الحمد لله الحمد لله، البركة في البلد دي وكل في ناسها. حتى كل شيء جاهز يا عثمان، فضل لك الشيء الأخير وتغادر غير مأسوف على الدنيا. أخي هارون. يا أخوي ما دام دردفت عليك دكان غسال أنا عندي لك الحل. أنا كله قلت يا أخي في الأول أشيف لي شغل في السوق، كان عتالي كان أي حاجة لغاية ما يلموا لي قروش. يا أخوي أنا بختصر لك زمنك، أنا عندي قريشات بدينك ليها، وبعدين يمني في دكان إيجارة رخيص والشارع بتاعنا ما فيه غسال. كتر خيرك كتر خيرك يا عثمان يا أخي، كفاية كلها اتبالت بي الايام الفات ده كله. يا اخوي دين، وبعد ما تقوم على حيلك رجعها. حس انا القروش ما محتاج لها. كل دين يعني؟ عليه راحتك، عليه راحتك يا اخوي. كله يا عثمان يا اخي، كله والله لو ما لقيتك كنت بمشي وين ولا بسوي كيف ما بنعرف. والله يا هارون يا اخوي، رغم انه الفترة اللي قضيتها معاك دي شوية، الا لكن والله لقيتك ود قبايل ود ناس، ويا ناس دارفور اصيركم ناس طيبين مهما لمت بكم المحن. كتر خيرك يا عثمان يا اخي، كل هسي انت بقيت لي زي اخي والضمي. ربنا يقدرنا على جزاك وعلى مأشرك الطيب. قومك يا اخوي، قومك يا اخوي ندبر امورنا ده. قوم. طب عارف انه ما في زول بيأسف عليه غيرك، وقفت معاي في فقرك، ولما ربنا فتح عليك كنت نعم الأخ ونعم الصديق. لكن أنا خلاص ما عرفت أسوي شنو. حتى السعودية اللي كنت بحلم بيها حلم اتبخر ودريبة صعب علي، وما فضل لي غير أفوت وأخليها الدنيا دي. من الموت اتساوم على الحياة، عندنا الزول أرحم الموت. والله إن شاء الله ربنا يزيدك يا هارون يا أخوي. الله يكرمك، الله يكرمك يا أخي، الله يكرمك. أها كله يا أخي أخواني ديل تجارتهم زادت ما شاء الله، وكلها يعني ربنا فتحها عليهم. أها هم كلها كانوا دايرين أكون لهم وكيل في الجنينة. أها أنا كمان يا أخي دار صباح ده راغلي وراغلي القواد. أها أنا شفت جاي وشفت جاي، قلت يا أخوانا أخي عثمان ده ما يكون وكيل لهم في الجنينة. أنا؟ أيه، وكل التجارة أنت جربتها. ما جربت شنو أنا يا هارون يا أخوي؟ يا عثمان يا أخي، أنت كلك قلعت كراعك دي ومشيت، بتخسر يا توا. ها؟ كل أنا وكي جيت بك الروق ده، ها؟ كل كان عندي يا توا، ما كل إلا بوقجة بس وإيمان برب العالمين. كل ترى ولا يست زيك كدي ولا كفرت برحمته. ها كل ولا فتحها علي زي ما أنا راغلي دار صباح ده، ما يمكن كمان أنت تروغ لك الجنينة ودارفور ده، ولا كلامي ده ما صح؟ ده الطريق الوحيد اللي قدامي وسلكته. عارف ليه تعبك معايا يا هارون؟ العفو يا عمي، أخوك عثمان البشرى ود العافية. انت روحك دي كان محركة بس انا فيها، امشي روح تموت فيها. منو بيقتلني انا؟ انا ما بيقتلني الا يومي، بعدين انت من الرجال بيقتلوا. انا؟ ايوه ما بيقتلوا. ايوه سيب كده سيب كده انت ولا تقتلوا على النهر يا عثمان يا خيي. كل زول بيأس من رحمة رب العالمين وبيقتل روحه بإيده. كل مكانه وين؟ ما إلا النار. هارون هارون هسه كلها يا عثمان يا خيي، كل ولا ربنا شاف ليك ورسل لك الإيال ديل ما كنت رحت فيها؟ هي. إلا كل دي علامة، علامة من رب العالمين. إلا توا يا خيي كل وقت تقوم من سريرك ده إلا كل تاني ما عندك قعاد في الدكان ده، كلك أنا كتفيك ها وأسفرك الجنينة. كل اللي بيغفر رب العالمين يا خيي، كل اللي بيغفر رب العالمين. إلا توا لك ما جاب لك راس، كل تاني راسك ولا بيجي. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. يا رب ترحمنا وتغفر لنا من كل ذنب جنيناه. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله. الو، اهلا ابو بكر. لا انا والله لسه في الجنينه. لا حجزت بكره ان شاء الله. ها؟ اللواري وصلت؟ لا خلاص، لا خلاص بكره ان شاء الله انا بكون معاكم هناك في الخرطوم ان شاء الله. عليك الله كلم اخوي هارون ولا واحد من اولاده يجيني في المطار. لا لا ما في مشكله. لا والله بس يا اخي انا الحقيقه يعني الجنينه دي والله ما بقدر افارقها الا لامر جلل. لا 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 الحمد لله، الحمد لله. لا مع السلامه، مع السلامه. الله يسلمك، الله يسلمك، الله يسلمك، الله. الحمد لله، الحمد لله. استغفر الله العظيم، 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 استغفر الله العظيم. يا الله، يا الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر. أبو هارون. أي نعم. تو أنا أسوي لك العشاء. الله يديك العافية يا أم هارون. خلي لغاية ما الأولاد كلهم يجوا نتعشى سوا. يعطيك العافية. استغفر الله. أخي هارون، فعلا البلد دي حدادي مدادي، إلا الشيطان شاطر. لعنة الله على إبليس في الجبل الأربعة. أجمل مكان في الكون. تعالوا نسوي رجالة فرح مجنون، نفرح حزننا المغبون. تعالوا نسوي رجالة فرح مجنون، عشان أجمل مكان في الكون. تعالوا نسوي رجالة فرح مجنون، نفرح حزننا المغبون. نتدفق جداول طيبة للطيبين. تعالوا نجرب المشوار، نخلى بروس تبلية. تعالوا نجرب المشوار، نخلى بروس تبلية. جلسة جبن عصرية مزارعية، وطن حدادي مدادي. صوت أطفال بيرسموا لوحة لون الضوء، خط واحد خط واحد نكون كالنيل، محل ما مر يرمي سلامه خضرة وطين وعيدية. وصوت أطفال بيرسموا لوحة لون الضوء، وخط واحد خط واحد نكون كالنيل، محل ما مر يرمي سلامه خضرة وطين.